قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي، وبما قد حل قلبي من همومي واشتغالي، فتداركني بلطف منك يا مولى الموالي. يا كريم الوجه عيني قبل أن يفنى اصطباري. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي، وأرح سري وقلبي من لظاها والشواء.